تدري انك مجرم؟ لا تستغرب، انا راح اقنعك. في كلمه كانت دائما على لسانك، كنت دائما تقول لي انا مستحيل اضر احد، كانت مثل النكته اللي كنت اصدقها واكذب على نفسي فيها. كنت اقول مستحيل اضر احد، وفي الحقيقه كنت مجرم. كنت ارتكب جريمه قتل كل يوم، واول ضحيه كنت انا. فكر معي شوي، كم مره قلت لك خلك معي تكفى، وبنفسك انت كنت تتركني. يا عمي ما عليك مني، كم مرة تركت شخص؟ أقصد كم مرة قتلت شخص؟ ترى مو شرط تحط بصدري سكين أشوفه بعيني المجردة عشان أفارق الدنيا. يا شيخ أنا ميت من زمان رحمة الله علي. كنت بنفسي أقول لك ضرني جسديا بس لا تضر روحي، لأن ألم الروح أكثر بكثير من ألم الجسد. نفسي أشتكيك لكن للأسف قانون الحب يحمي المجرمين.